السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد تتمة الفيديو اللي فات. اليوم غادي نديرو بريزونطاسيون ديال لو طابلو ديكسبلوطاسيون سي او دي ولا لو تي او دي، يعني كونت ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ولا لو كونت ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال، يعني بجوجهم بحال اما كيقول لك كل لو كونت ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ولا كيقول لك لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. الوغ كيفاش كنبريزونطيو هاد لو طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال؟ تو سامبلومون كيكون على هاد الشكل. الوغ كنرسمو لو طابلو ديالنا. دونك عندنا هنايا لي زيليمون مونطون ou le pourcentage. Alors, les éléments montants et le pourcentage. عندنا أول élément هو le chiffre d'affaires. ثاني élément عندنا هما les charges variables. ثالث élément marge ديال le coût variable. ورابع élément هما les charges fixes. وآخر élément هي résultat global. Alors, كيفاش باغا تقولوا كيفاش غادي نحسبوا هاد لي شارج وهاد لا مارج وكيفاش غادي نديروا هاد لو بورسونتاج، غير باش نعرفوا كيفاش نكالكوليو. ابري غادي نديروا واحد اكزامبل. الوغ مثلا كيقول لك عندنا لو شيفر دافير، عطاونا لو شيفر دافير ديالنا اللي هو 600000 هو 600000. دونك لي شارج فاريابل عطاونا اللي هو مثلا 360000. الوغ غادي نشوفوا شنو هو لا مارج ديال لو كو فاريابل. لا مارج ديال لو كو فاريابل غنشدو لي شيفر دافير نقصوه من لي شارج فاريابل. دونك شيفر دافير نقصوه من شارج فاريابل كيعطينا لا مارج ديال لو كو فاريابل، دائما هكا تيكون. دونك 600000 ناقص 360000 كيعطينا 240000. عطاونا لي شارج فيكس قالوا لنا اللي هي 80000. دونك لو ريزولتا هنايا هما لا مارج ديال لو كو فاريابل، غادي نقصوا منها لي شارج فيكس، غادي يعطينا لو ريزولتا اللي هي 160000. كيعطينا هاد لو ريزولتا اللي هي 160000. دابا غادي نشوفوا هاد البورسونتاج كيفاش كنديروا ليهم. الوغ بالنسبه لو شيفر دافير دائما كيكون عندنا 100%، هادي عقلوا عليها، يعني توجور 100%. البورسونتاج ديالو هو 100%. بالنسبه لي شارج فاريابل كنشدوا لو مونطون ديال لي شارج فاريابل كنقسموه على لو شيفر دافير، يعني كنديروا لو كو فاريابل على لو شيفر دافير. الوغ اللي هو غادي نديرو 360000 غنقسموها على 600000. دونك لو بورسونتاج هنا هو 60%، اللي هي 60%. دونك بالنسبه لا مارج ديال لو كو فاريابل كذلك كنديرو لا مارج ديال لو كو فاريابل نقسمو على لو شيفر دافير. اتونسيون كنديرو لا مارج نقسمو على لو شيفر دافير، دائما الشيفر دافير هو التحت هو الكسر. الوغ كنديرو 240000 نقسموها على 600000. دونك كيعطينا بورسونتاج ديال 40%. الوغ ندوزو لي شارج فيكس. لي شارج فيكس ايضا كنديرو شارج فيكس نقسمو على لو شيفر دافير. دونك 80000 تنقسموها على 600000 اللي هي 13%. الوغ ندوزو الريزولتا جلوبال، كذلك كنديرو ريزولتا نقسمو على لو شيفر دافير. دونك اللي هي 160000 كنقسموها على 600000 اللي هي 27%. اتونسيون عافاكم ردوا البال الاصفار راه لا تنقص صفر، يعني راه مشى لكم ليكزارسيس كامل. دونك هذا هو لو طابلو ديالنا كيكون على هذا الشكل. هذا لو سي او دي ولا لو تي او دي، يعني من الخلال كيقول لك لو كونت ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال، بعد الخلال كيقول لك طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. دونك اتونسيون ردوا البال عافاكم. دونك كنديروا لو مونطون بحال هكا، كنديروا الكالكول شيفر دافير نقسم منو لي شارج فاريابل كيعطينا لا مارج ديال لو كو فاريابل، نشدو هذاك لا مارج ديال لو كو فاريابل نقصوه من لي شارج فيكس باش نلقاو الريزولتا جلوبال. بالنسبه للبورسونتاج دائما لو شيفر دافير كيكون 100%. بالنسبه للشارج فاريابل كنشدو الشارج فاريابل نقسمو على لو شيفر دافير باش نلقاو بورسونتاج، لا مارج ديال لو كو فاريابل نقسمو على شيفر دافير باش نلقاو بورسونتاج، لي شارج فيكس نقسمو على لو شيفر دافير باش نلقاو البورسونتاج، و ريزولتا ايضا نقسمو على شيفر دافير باش نلقاو لو بورسونتاج. دابا ندوزو ليكزارسيس.
Donc, il dit présenter le CED en tenant compte les données suivantes. Alors, le chiffre d'affaires, 200,000. La matière consommée, matière première consommée. عطاونا فيها 80,000 وقال لك لو شارج فاريابل ديال برودكسيون charge variable de production عطاونا فيه هي 48,800 وعطانا les charges variables de vente هو 20,200 و les charges variables ديال l'approvisionnement هي 11,000 و les charges fixes اخر حاجه اللي هي 20,000. دونك هذه 20,000. الوغ رسموا لو طابلو ديالنا كيكون على هذا الشكل. كنحاول نعطيكم كاع الحوايج اللي يمكن يطيحوا لنا في اي اكزرسيس، وغادي نديرو في الفيديو الجاي واحد ليكزرسيس ديال سيسيون اوردينير ديال 2018. يعني باخا كيعطيونا لا مارج ديال الكوفاريبل، كيعطينا لو طو ديالها وكيقول لك عطينا المونطون ديال لا مارج وعطينا لي شارج فاريابل. غادي نشوفو في الفيديو الجاي. دابا غادي نديرو هاد ليكزرسيس، يعني كنحاول نعطيكم كاع الحوايج اللي تقدروا تطيحوا فيهم. الوغ مونطون هنا عندنا لو بورسونتاج. الوغ هنا لو شيفر دافير، هنا لي شارج فاريابل، لا مارج ديال لو كو فاريابل، لي شارج فيكس، واخر حاجه اللي هي ريزولتا جلوبال. الوغ نشوفوا شنو هو لو شيفر دافير عطاونا اللي هي 200,000. دونك لو طو هو 100%. نشوفوا لي شارج. دونك قلنا تنديرو 80,000 كنزيدو عليها 48,000. دونك لا ماتيير بروميير هادي شارج فاريابل، نزيدو عليها 48,800، نزيدو عليها 20,200 ديال فونت. دونك نزيدو عليها 11,000 اللي هي شارج فاريابل ديال لابروفيزيونمون. الوغ توتال كيعطينا اللي هي 160,000. دونك غنشوفوا شنو هو سميتو البورسونتاج. غادي نقسمو على 200,000 اللي هو لو بورسونتاج ديالو اللي هو 80%. غادي نشدو هذيك 40,000 نقسمو على لو شيفر دافير عندنا اللي هو 200,000 كيعطينا اللي هو 20%. دونك ندوزو لي شارج فيكس عطاونا اللي هي 20,000. دونك غادي نديرو 20,000 نقسموها على 200,000 اللي غتعطينا بورسونتاج ديال 10%. دونك نشوفوا الريزولتا جلوبال. غادي نديرو 40,000 نقصوها من 20,000 طبعا اللي هي 20,000. دونك عطانا واحد البينيفيس والبورسونتاج ديال. الوغ فوالا ها هو ليكزرسيس ديالنا تو سامبلومون. الوغ درنا شيفر دافير، نقصا منه الشارج فاريابل باش عطانا لا مارج ديال لو كو فاريابل، نقصا منها لي شارج فيكس باش عطاتنا ريزولتا جلوبال. دونك لي بورسونتاج حسبناهم. درنا شيفر دافير قلنا 100%، لي شارج فاريابل كنشدوهم نقسمو على شيفر دافير باش نلقاو البورسونتاج، لا مارج كذلك نقسمو على شيفر دافير باش نلقاو البورسونتاج، لي شارج فيكس نقسمو على شيفر دافير باش لقينا البورسونتاج، و ريزولتا جلوبال كنشدو نقسمو على البورسونتاج. وصلنا للختام ديال الفيديو. نتمنى الفيديو ديالي يكون في المستوى، ونتلاقاو في الفيديوهات الجايه ان شاء الله.